الا حصلتي سلكي روحك بهذه المملحه خفيفة خاوية من الداخل بحشو اقتصادي ساهل. راح تهنيك من التخمام تاع العشاء، من التخمام تاع الفطور، ورايحه تغنيك على كامل المملحات اللي موالفه ديريها. نقول لك بقاي معايا كملي الفيديو حتى التالي. عندي هنايا مقلة ندير عليها شوية تاع زيت حسب الحشو تاعكم اللي رايحين ديروه. انا هنا درت زوج حبات بصل متوسطين ومغرف تاع ملح، نخليهم هنا يتقلاو لي مليح تا يطيح لي كامل هذاك البصل ويتحمر لي. الوقت اللي راه يطيب فيه البصل انا نجي هنا ندير كاس ماء بارد عادي، مغرف تاع حليب غبرة، بياض تاع حبه بيض، مغرف تاع ملح. تقدروا تعوضوا حليب غبرة بكاس تاع حليب. زدت عليها هنايا 3 مغارف تاع زيت. هنا العجينة تاعكم غادي تجيكم خفيفة قطنيه هايلة. هنا درت عليها الزيت وندير عليها نخلطهم وندير عليها الفرينة. هنا كي ندير الفرينة باش ندير الخماره تاع الخبز. درت هنايا شوية تاع فرينه ودرت عليها هنا 3 مغارف صغار، هذه المغرف تاع les épices درت 3، نتوما ديروا وحده كبيرة ماشي معمره بزاف. هنا خلطت كاع المكونات تاوعي وبديت نجمع في العجينة نتاعي حتى وين تولي مطريه بزاف تتلاصق في اليد وما تكونش يابسة باش تجيكم خفيفة كي طيب لكم من بعد. هنا بعد ما لميت كاع العجينة نتاعي ورطبت لها الوجه تاعها خليتها على جهة باش تخمر لي. هنا البصل تاعي راه طاب لي، نزيد عليه هنا التوابل. درت هنايا شوية تاع حرور، كركم، شوية تاع سكنجبير، وشوية تاع فلفله حمراء مع مغرف صغيرة تاع طوماطيش. نرجعهم هنايا يتقلاو. زدت عليهم غير شوية تاع دجاج، هنا اقل من الربع، غير شوية، تقدروا هنايا تستغناو عليه نهائيا. هنا بعد ما طاب لي الدجاج تاعي درت عليه 2 مغارف تاع فرماج. هنا الفرماج اللي يكون عندكم ديروه. بقيت هنايا ندخل كاع في داك الفرماج باش يذوب لي مع الحشو هنايا باش نخليه يبرد على جهة. هنا تقدروا ديروا fromage râpé ولا اي فرماج يكون عندكم. هنا الحشو تاعي راه يبرد، وهنا العجينة نتاعي راهي وجدت. هنا قسمتها على كرات، خرجت لي هنايا 10 كرات حتى ل 11 كره. هنا العجينة نتاعي راهي خفيفة، زدت عليها هنايا شوية فرينه باش ما تغبنيش. هنا العجينة ماهيش يابسة وماهيش تتلاصق. حليت هنايا كاع العجينة، هنا حلوها رقيقه بزاف باش ما تجيكمش معجنه. حليتها مليح رقيقه، نعمر هنايا الحشو تاعي وكاع هذاك اللي يكون زايد نقلعه. نقسمو هنايا كاع بالكوبات هكا باش عجينتي تجي خفيفة وماشي معجنه. هنا زدت لهنايا تاني الحبة الزاوجه نعمرها. الكوشة هنايا راني شعلتها من الفوق ومن التحت باش كي ندخل المعجنات تاوعي يطيبوا لي منفوخين. كما تعرفوا المملحات يطيبوا على نار تكون قاويه والكوشه تكون مسخنه من قبل. هنا غير نكملهم ندخلهم يطيبوا، ما غاديش يزيدوا يخمروا خمور واحد اخر. هنا بعد ما كملت كاع الحبات تاوعي درت لهم غير تزيين خفيف كيما هكا من الفوق. وهنا الصفار تاع الحبة تاع البيض زدت له هنا مغرف تاع خل وشوية تاع حرور باش ريحه تاع البيض تروح لنا. دهنت هنايا كاع الحبات تاوعي. والتزيين يبقى لكم تبغوا ديروا جلجلان ولا زيتون effilé كيما تبغوا. انا درت هنايا شوية تاع سانوج ودخلتهم يدو تحميره. كانت هذه هي النتيجة، جاو ما شاء الله محمرين كما راكم تشوفوا فيهم. انا نقول لكم غير جربوهم. كانت هذه هي وصفه سهلة، نتلاقاو في وصفه سهلة في فيديو جديد. سلام.